اذا خلينا نراجع، اول شيء راح نراجع بال analog وال continuous systems ايش هو ال root locus. انا اذا في عندي system، لو طلعنا على system زي هيك، هي ال open loop transfer function تبعته F of S، وانا هون حطيتها F of S على شكل N of S numerator على D of S، polynomial على polynomial. طبعا ال order تبع ال polynomial N of S رح يكون اقل من ال polynomial تبع D of S. اجينا قررنا بدنا نحط proportional controller، ال gain تبع هاي ال proportional controller هو K. فطبعا هذا K راح يعطيني فوائد معينة، اذا بتتذكروا راح يحسن ال rise time، راح يسرع ال rise time، راح يخفف steady state error. لكن احنا الان بنسال سؤال، من شو بصير بال poles تبعت هذا ال system كله ككل واحنا عمالنا بنغير K. خلينا ناخذ مثلا على سبيل المثال، لو جينا اخذنا transfer function 1 على S plus 1، هاي open loop transfer function، ايش ال pole تبعها؟ كم pole الها؟ واحد. قديش قيمته؟ اذا ال pole تبع هاي S او بدنا نسميه P 1 بيساوي minus 1، وطبعا هذا وحدته radians per second. هذا ال system انا بامكاني الان اغير ال pole تبعه، بغير ال pole تبعه باني احطه في closed loop feedback. فلو جيت حطيت الان هون مثلا، خلينا في البداية نحط هون واحد، وراح اسكر ال loop تبعت هذا ال system من هون، وراح احط negative feedback. صار عندي الان هذا ال system الجديد هلا هون واحد. خلينا نشوف شو بتصير ال transfer function الجديدة. شو بصير عندي transfer function الجديدة تبعت هذا ال system؟ قلنا دائما G of S على واحد زائد G of S. واحد في هاي راح تضلها نفسها، راح تصير هلا F S closed، راح احط هون C انها closed loop، بتساوي واحد على S plus 1 على واحد زائد واحد على S plus 1. وهذه طبعا اذا بضرب البسط والمقام الان في S plus 1 راح تصير عندي واحد على S plus 2. ايش صار في ال pole لل system الجديد؟ minus 2. لوين تحرك؟ هو في ال left hand side تحرك من minus 1 ل minus 2، فال pole هذا بدا الان يتحرك. هذا ال pole الاصلي اللي كان عند minus 1 راح نسميه ال open loop pole، لانه هذا هو لمين بينتمي؟ بينتمي لل open loop system اللي كان اصلا موجود. لما بدينا الان نحط K وحطينا closed loop negative feedback، بدا هذا ال pole يتحرك، ففي له مسار، فهو تحرك الان في الخطوة الاولى. هلا هذا هون open loop راح احط جنبه. هلا closed loop اول مرحلة لما حطينا K بتساوي واحد، وين تحرك ال pole؟ تحرك من هون وصار هون. خلينا هلا نغير هذه القيمة، وبدال واحد راح اسوي هاي القيمة مثلا 2، فصارت عندي الان K 2. يعني احنا هون عمالي بغير K وبجرب قيم مختلفة ل K. لما صارت هذه 2 راح تصير عندي ال closed loop F C closed بتساوي 1 على S plus 1، هون طبعا 2 على 1 زائد 2 على S plus 1، وتساوي بضرب البسط والمقام في S plus 1، بصير عندي هون 2 على S plus 1 plus 2، فبتصير 2 S plus 3. وين صار ال pole الان؟ minus 3. اذا بدي اتحرك ال pole من هون لهون، وهلا صارت هذه وهذه K بتساوي 2، وهذه minus 3 radian per second، minus 2 radians per second. اذا هذا ال pole فيه له مسار، المسار هذا بنسميه locus. locus ايش معناها؟ بالعربي المحل الهندسي. المحل الهندسي معناها في نقاط، اذا في عندي مجموعة نقاط بتحقق شرط معين، اذا هاي بنسميها المحل الهندسي، هذا ال locus. وال root لانهم ال roots لمين؟ لل numerator، لل denominator، مضبوط؟ مش احنا عم نطلع ال function الجديد وبنقول هي ال numerator الجديد؟ مش احنا كيف طلعنا ال root؟ قلنا ساوينا المقام في ايش؟ في zero. لما ساويناه في zero صار طلع معي قيمة S اللي بتخلي هاي القيمة zero وبتخلي القيمة كلها infinity. لو كملنا بالعملية هاي وانا عمالي بزيد K رح يصير يتحرك هذا، فالحركه النهائية رح يصير في عندي خط يتحرك عليه ال pole، رح يبدا من ال open loop pole ورح يتجه بهذا الاتجاه، كل ما زادت قيمة K رح يتحرك بهذا الاتجاه. اذا ال root locus لهذا ال system اللي هو 1 على S plus 1، ال system كان اصلا stable first order له pole واحد، وتحرك هذا بهذا الاتجاه. اذا هذا ال root locus لهذا ال first order system. اذا ايش هو ال root locus؟ هو ال root locus هو المحل الهندسي، المحل الهندسي لل closed loop poles تبعت ال system. لما ببدا ايش بزيد؟ قيمة ال gain K. هذا proportional control، اغير قيمة ال gain K، وانا بغير قيمة ال gain K. طبعا لاحظوا K بتبدا من قديش قيمتها اول ما بتبدا؟ لا، من zero، تبدا من zero. zero شو بيكون الوضع؟ هم ال open loop poles. يعني لما K بتساوي zero، يعني لو انا نظريا حطيت هون K zero ملهاش معنى، بس لو حطيت هون K صغيرة جدا بتكون ال poles تبعت ال poles بتبدا من ال open loop poles، ولذلك ال root locus دائما من وين بيبدا؟ من اي poles؟ من ال open loop poles. بفتش وين ال open loop poles وببدا، بتكون عندها قيمة K zero. اذا قيمة K بدات من هون zero، 1، 2، 3 وهكذا. طبعا هاي مش شرط انها الزيادات تكون متساوية، الحالة هاي صارت انها الزيادات متساوية، بس هي الزيادات مش شرط انها تكون متساوية لنفس الزيادة في قيمة K. اذا انا عندي هون المحل الهندسي لل poles تبعت ال closed loop system لما ببدا بغير K، لما ببدا بزيد K، طبعا ال root locus مصطلح عليه انه هو بينطبق على ال negative feedback. طبعا ممكن اعمل root locus ل positive feedback، بس احنا ما بدنا ال root locus، احنا بنحكي عنه هون بالتطبيق الشائع هو لل negative feedback system. اذا حركة هدول ال poles لل system كله هي ال root locus، عماله بيتحرك على هدول ال poles، كل نقطة من النقاط على ال root locus في لها قيمة K. في راح يطلع معي pole، وعند هذا ال pole في قيمة K. يعني لو هون لو فتشت على كل نقطة من هدول النقاط انا عارف انه هون K بتساوي zero، لانه هذا هو ال open loop pole. راح الاقي عند هون K لها قيمة ثانية، هون لها قيمة ثالثة، وبعدين بتصير infinity لما هذا الخط يوصل infinity. دكتور يعني قد ما زدت بقيمة K حيضل ال system stable، ما بوصل؟ هذا ال system راح يضل stable، عمره ما راح يصير stable. ونفس الشيء راح تلاقي اذا عندي second order system وكان stable، ممكن يصير. لا، second order system وكان stable وبديت ازيد فيه راح يضل stable، راح يضل ال system stable. راح نشوف كيف.